نعطيها انا خوها، نعطيها هي ما تصبرش. النار في لاكا. وهي انت عارفه ما تسكتش. على يلا غتعرفها. انت يلا تبرعت شي شهرين هذه، ما يمكنش ليك. انا دابا يلا تبرعت في شهرين دابا. انا كنقول لك انا جاي كتقول لي ما تسالياش، كتصايبي اسبرو، كتصايبي بينيسيلين. لا لا لا. واش دوز لي انا جاي كلها ساره. بعدي من ساره بعدي مني، راني تعصبت. هي تعصب ولا جاوك اخويا يسمعوا. شنو سيدي؟ واش ضربتيها؟ ما نكذبش عليك، راه قلت لك وصلتني لواحد l'état. هي انت مولف كضحك، انا في عمري ضحكت معاها والله. فدع الواحد. واش انا الدرجة مطنقه؟ علاش؟ واش انا غادي لدار ساره وانت كتقول لي سير السبيطار؟ I feel like there's nothing in my way. All this money will make it feel some way. In the Range Rover and racing. I'm so happy. I don't wanna talk, we're dancing, dancing. اهلا وسهلا خوتي وحبابي، تبارك الله عليكم والله يحفظكم ليا ونجيكم. كنتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. هذا الفيديو هذا غادي نحطوه ان شاء الله في la chaîne ديال اختي سكينه. تحية و dédicace كبيرة للناس les fans ديالك، كنشكركم والله يحفظكم ونجيكم على الميساجات الزوينين. ملي كنبان في la chaîne ديال سكينة كنقرا واحد الميساجات عليا. سيروا الله يحفظكم وينوركم طريقكم في هذا العواشر وهذا رمضان، الله يدوزو لكم بخير وعلى خير. امين. اهلا الناس الزوينين، اش اخباركم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في prank جديد مع اشرف. ولكن بلاتي قبل ما تهضر، لقيتوني يلا درت فيه مقلب هو يعيق بيا، donc ما نجحش ليا داك المقلب. ولكن en même temps هو قال لي شوفي انا عندي فكرة خطيرة غادي جهنميه. باش تعرفوا اخوتي شنو كاين دابا، انا سكينة دابا سكينة واحد الانسانة اللي هي timide، c'est-à-dire انا كنعيق بها باختصار الهضره، هو كنعيق بالمقالب ديالها، ولا شي تشونجي راسها غير شوية معايا تقدر ما نعيقش. ولكن اخوتي نقسم لكم بالله كيفاش انا معروف عند الناس والحباب ديال ولدي وصحابي وخوتي كيعرفوني، انما انا في ال top ديال المقالب، ما غيمكنش سكينة ديرها بيا، وهذه انا عارفها. الله يحفظكم ليا وينجيكم اخوتي. المقلب اللي طاح عليا غادي يبهركم وغادي يسطيكم، وبغيت كلشي يكمل هذا la vidéo. وعافاكم بالنسبة للناس اللي كيتفرجوا نبغيهم يتفرجوا ب les détails. علاش؟ لان هذا المقلب هذا ماشي شي مقلب عادي، مقلب جهنمي، وغيكون في واحد الانسانة جديدة في la chaîne ديال سكينة. اول مرة. انا راه عمرها ما دارت حصرياً معايا انا مقلب. شي. لا عمرها. باقا جديدة، يلاه حلات la chaîne السيدة باقا فتية، وغادي مع من طاحت؟ مع انا وسكينة. المهم اخوتي اللي بغيت نقول لكم، نقدر نقول لهم انا المقلب؟ رحمك الله يا سكينة، رحمك الله يا عبد الله. الله يرحمه. نقول لهم انا المقلب. نقول لهم يا. اختي ساره هزات التليفون وعيطات للفدوه، قالت لها انا جاية موراك باش غادي ان شاء الله باذن الله تجيبها من الخدمة، حيت سكينة كتخرج شوية معطلة من الخدمة. فدوى. فدوى. انا قلت لساره اختي خليني انا نمشي نجيب هاد الفدوه هادي. انا هذا هو ال prank، هو مني غادي نعيط للفدوه دابا غتقول لي allô ça va اشرف لاباس بخير، نقول لها الحمد لله، غنهضر معاها شوية قاصح كاعي زعما والعيبات. تقول لي مالك اشرف؟ نقول لها ما نكذبش عليك راه كنا جايين، راه ساره شتها توجع، شدها واحد الوجيع والعيبات وهادي، راه حطيتها في ال clinique وجيت نجيبك بالزربه ونمشيو عندها. انا في وسط الهضرة اللي كنهضر معاها في التليفون غادي نحاول نقصح معاها اللي غتحس بانما قضية راه قاصحة. مني غادي نهزوها معانا في الطوموبيل، مني غنمشيو وغنهزوها من الخدمة غتجي معانا في الطوموبيل، غادي نعيط لشي واحد من صحابي دابا une fois نقطع هذه المقدمة، غنعيط لشي واحد من صحابي وغنقول له يعيط ليا ويقول لي على اساس هو راه médecin ولا على اساس هما راه في l'hôpital، عيطوا ليا يقولوا لي بانما راه فدوى راه ساره راه خاصها الدم، وانا غنقول لهم، انا غنقول له في التليفون، غنقول له ما يمكنش، انا يلاه شهرين دابا باش عطيت الدم، لان كنا كنعرفوا ما يمكنلكش من بعد 3 شهور وما 6 شهور عاد باش يمكن لك تعطي عاوتاني الدم. انا نقول يلاه دابا شهرين عطيت الدم، واش نقدر نعطي لاختي؟ غيقول لي لا، خاصها تفوت واحد المدة. المهم حنا ما عرفتهاش واش صحيحه ولا لا هذه القضية. وتا سكينة كذلك حتى هي غتقولها. alors غنشوفوا فدوى واش تقدر تقول، سمحوا لي، غنشوفوا فدوى واش تقدر تقول لنا اويلي يلاه انا نمشي نعطيها الدم، وفي نفس الوقت نشوفوا رده الفعل ديالها، لانه هي كتموت على اختصارها لواحد الدرجة خيالية. Dédicace ليها في هذا المنبر، لانه هذيك السيدة غزاله ما شاء الله وعزيزه على قلبي، اقسم بالله العلي العظيم، مربيه ومخلقه والله يحفظها يا ربي. alors دابا ما بقى لي باش نقول لكم، باش ما نطولوش عليهم مقدمه، غادي نقول لكم خليكم معنا، من بعد ما غادي ان شاء الله باذن الله نمشيو عند فدوى ونشوفوا رده الفعل ديالها. يلا let's go، خليكم معنا. مرون. راه كلشي vraiment كلشي مرون، كلشي طالع له الزفت للراس. راه ما فهمتش، ساره سخن عليها راسها، وانا ما نكذبش عليك راك عارفاني. على كل حال انا طحت دابا في la merde. انا راه دابا راه ما نكذبش عليك عيطت لسكينه لانه ساره وكلشي مجموعين لهيه، ما قدرتش ألو فايزة. نقولها لهم. عرفتي شنو؟ اجي حاولي انا دابا دابا راه تجي. دزت ورا سكينة دابا وجاي عندك. حيت يلا سير صراحة لا بسلامة. يرثى لها مسكينه. انا اختي دابا ما مشيت، رجعت مشيت l'hôpital. فين l'hôpital دابا نشوف؟ حنا سميتو، علاش؟ واش مرة كتقول لي انا جاي، مرة تقول لي علاش وقع؟ ايوا حيت اختي قلتي لي ما مسالياش، قلتي لي ما مسالياش وانا نمشي. مسالياش الا كانت قلت لك الا كانت كتفلى راه ما كاينلاش. شكون اللي كيتفلى فدوى؟ واش هادشي فدوى؟ واش من نيتك اختي؟ انا ماشي من نيتي، حيت انا عارفه بعض المرات كيكون الضحك. شنو هو الضحك يا فدوى؟ كتفلى ما كاينلاش. فدوى واش من نيتك؟ واش قبيلة قالت لي انا جاية عندك. شكون هي اللي قالت؟ Justement راه كانت جاية عندك هي، راه في الطريق ديالها فاش كنت جاي انا وياها وقع المشكل. داكشي علاش قالت لي وسير جيب فدوى. دابا فينك؟ دابا انا مشيت l'hôpital، واش رجع عندك؟ وشنو بان لك الا كانت وحده مريضه في l'hôpital شنو واش غنخليها؟ ايوا اختي انت قلتي ما مسالياش، انا مشيت l'essentiel، قطع انا نسالي شي حويجات ونجي عندك. يلا. يلا ملي تكون قريب صوني ليا باش نوجد. يلا صافي واخا، يلا bye bye. يلا. قالت لي انت مولف كضحك، انا في عمري ضحكت معاه والله عرفت فدوى. يلا وخليكم معايا، انت غتشوفوا دابا شنو غندير لها. كتزيد تغددني عليها، هادي نشدها اليوم غندير لها في ماكينة الصابون. خليك فدوى، ها انا هانتي. يلا كحالاتها بدو. خويا العزيز تحياتي. الله تحياتي على البياتي. الله يحفظك لي يا سيدي، اش مش نقول لك؟ الله يحفظك، والله لا تنتوحشك اسيدي اشرف، خلينا نشوفوك اخويا نديرو شي قهيوه. واسيدي اش نقول لك اسيدي حبيبي، انا وليت عندي les affaires. انت اش كتقول؟ اي هاي واحد l'affaire، واحد l'affaire دابا انا جبتها لك، سوغورو. الله يحفظك، ارى لي اخويا، ارى لي les affaires. بغيتك اخويا، بغيتك من هنا واحد، المهم ملي غنصيفط لك message فيه coucou، بغيتك تعيط لي. صافي. فهمتيني؟ ولكن بغيتك على القرص تعيط ليا، ولكن غتقول لي هاد الهضرة اللي غنقول لك دابا. مرحبا. على اساس انت médecin، انت طبيب. غادي تقول لي السلام عليكم، غتهضر شوية professionnel. السلام عليكم، معك ال clinique جعفاري، فهمتيني؟ clinique جعفاري. معك clinique جعفاري، بغيتك ان شاء الله باذن الله تجيو عندنا. واش انت الاخ ديال ساره؟ غنقول لك اييه. غتقول لي يا سيدي راه بغيتكم تجيو ان شاء الله، لانه ساره راه كيخصها الدم، لان جاتو hémorragie كبيرة وراه دابا خاصها الدم. يا اما شي واحد في la famille ديالها يجي يعطي الدم، او لا شريو الدم وجيبوه لها، فهمتي؟ ما ديال الوقت تقريبا باش تكون هادشي؟ نقدر نقول لك شي 10 دقائق بحال هكا، عاود غنصيفطها لك. واش تقدر تعطل حتى دابا انا في l'autoroute؟ حيت انا في الرباط، انا قربت. لا انت غير في الطريق عادي، ديرو haut-parleur وبقى داوي. واخا. فهمتي؟ Clinique انا مع clinique جعفاري. اييه. الله يخليك، واش يهضر professionnel اشرف. اييه. صافي، راه عيطنا لك اسيدي غير على حساب راه هي طرا لها واحد l'hémorragie شوية. لا جبتوها لنا، زعما راه انا اللي جبتها l'hôpital، راه جبتيها لنا في واحد hémorragie راه شوية صعيبة، وخاص دابا يا اما شي واحد من la famille ديالها يجي يعطيها الدم. سربيو. فهمتيني؟ سربيو عافاكم عطيوها الدم، sinon غنضيعوا المريض ما بين يدينا. Ça marche، صافي. فهمتي؟ انا غنقول لك انا ممكن، واش ممكن نعطيها، انا راه خوها، واش ممكن نعطيها الدم انا؟ لانني انا راه يلاه عاطي دابا الدم شي شهرين. انت تقول لي لا، قل شي واحد عاطي الدم قل من 6 شهور ممنوع عليه يعطينا. Ça marche، صافي. صافي. صافي، انك الله. يلا سير، انا شوية انا معاك. يلا بارك الله. يلا bye bye. يلا دابا نمشيو عند فدوى. دابا ان شاء الله باذن الله شوفوا رضا واش مش غتقول. نعم السيدي. يلا. اي والله يحفظكم ليا، خليكم معنا. المهم les amis، جبنا معنا ساره، هي خشيناها في ال coffre. ناري خانقيني هنا. لقينا صعوبة باش غادي نصوروا. المهم يا ربي ما تعقش. لا لا، انا في الاول كاع ما نبين حتى الدور وجاكم تشخدوا كاع عاد باش يلا اجي سير. بعدا صار دايرة play، دابا حنا كنهضروا. برافو عليك. نحبس. لا غنطفيو هذا باش ما انا سوارت فين هما؟ يلا صافي، راه صيفط لها على اساس دقيقه، قلت لها دقيقة غنكون حدا الدار. Let's go. مرقن عليا في التليفون. راه قربانه. يلا. مصيبة هادي، ما فهمتش انا، غير كنغبر 24 ساعة كطوب مصيبه. موضوع كبير. دابا فين كاينه هي دابا؟ clinique. اين clinique ديتها؟ سميت جدبو. ديك ال dossier. عرفتي؟ clinique جعفري. عيط لي اشرف، سميتو جعفري. عيط لي اشرف. تقول حتى واحد. اجي، واش انا غادي في طريق صحيحه ولا؟ فدوى من هنا، من هنا. انا ما عرفتش، بقيت عرفت فين. دابا على الشارع، على الشارع. انا باش ناخذ ال clinique، انا ما عرفتش هاد ال clinique. دابا يمني نخرجوا بعدا. على الشارع ها هو. عرفتي بعدا باش نوصلوا عندك شحال؟ انا معيط لسكينه لان ما كنعرف حتى شي لعبه انا في هادشي د العيالات والكواشه. انا معيط لسكينه على اساس باش تجي معايا، وهي قالت لي نجي لك انتيا. ملي عيطت لك ما فهمتش انا، ما تشرطاتش ليا كيفاش هضرتي معايا، باش نكون صراحة اختي، نكونوا صريحين انا وياك. حنا عارفين كاين الضحك بيناتنا. هي الضحك بيناتنا هذه ما حيداش النقاش، ولكن ما كاينش الضحك، ما كاينش الضحك في المعقول. لا ولا في المعقول. في المصيبه. بعض المرات راه كديرها بيا ساره، واش يلاه داويه معايا، انا جايه، انا جايه. واش قالت لك جايه؟ قبيلة قالت لي انا جاية عندك. هي راه كنا غاديين انا وياها عندها، في الاخر وقع المشكل جيت موراك. قالت لي انا جاية عندك، قلت لها شوفي دابا راه صافي داز الوقت، خلي حتى الصباح نتلاقى. يلا اشرف سير بالزربه، ما عندك شويه. ما فهمتش، ما الطوموبيل كانت سيري وكانت ما فهمت. ياك فيها المنظر. لا هي كتمشي عندك. هو راه كاين station هنا مازال. هذا ماشي صيدلانك اشرف. لا والله عطاني كسيده وحق الرب الجليل لم تكي ال maximum. هو ال maximum 36. طلعوا ما خليتي الدار وداكشي وخرجتي. وخليتهم، راه كيقول لك فين غادا في هاد الليل. لا حول ولا قوة. دابا هاد الوقت وهذا دابا عارفه ما ما قلتيش لهم ساره في اي الخرا ديال الموضوع ديال دابا انت شوف شنو وقع. اعصاب راه هما اللي وصلوا. ماشي question ديال الاعصاب، انا ما فهمتش انا والله ما كنتش فهمت. ضارب معاه هي، انت عارفه. موضوع كيف مزمر على العقلية كي دايرة سبحان الله العظيم. انت عارفه اشرف. عارفه هي علاش. صافي بلا صافي دابا هي اللي وقع. كتعصب، هي كتولي في السبيطار. وهي مع حمزة كيقول لها رجعوا لله، رجعوا لها ساره هي لا وهي بلا شعور كتبدا تعصب، علاش يلا غتعصب؟ كاينوضو quatrième. لا والله ماشي quatrième، sixième، كيديروا في السبيطارات وهي كتجيبها في دابا صحتها دابا صايم معصوب وزاد دابا في الاعصاب. غير عيطتي لي. وكنصوني عرفتي. شكون معاها دابا؟ صونيتي؟ لا هي ما تصونيش، ما عاد واحدة عيد صيفط حمزة ما جاوبنيش، سفيان ما جاوبنيش، ما بغيتش نصيفط نتيجة. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. سيدي، معك clinique جعفري. اه oui سيدي، مرحبا، اهلا وسهلا. كلشي بخير وامان الله. ça va، الله يكبر بك. الله يبارك فيك. انتم كتكونوا في السبيطار ياك؟ هي يا سيدي هي. الله يجازيك بخير، الله يجازيك بخير. كنطلبوا فيك لان حاسه شوية حرجه كنمشيو. هو قال قالت سيدي خاصها الدم. انا نعطيها، انا خوها نعطيها الدم. ما كاين حتى مشكل، ولكن واخا بلا تبقى معايا. انت يلا تبرعت شي شهرين هادي، ما يمكنش ليا. انا دابا يلا تبرعت في شهرين دابا. لا سيدي لا. انا وياك مبرعين، حتى انا والله انا باقي ما مبرعاش، شحال ما تبرعش. ولكن اش من فصيلة انت؟ باقي ما عرفتش شنو ندير التعريف. خويا خويا سمعوا شنو سيدي. الله يخليك، الله يخليك، خاصنا شي واحد اللي ما عندوش الدم حديث. انا ما عارفه. معايا واحد السيدة صديقه ديالها. ما كاين حتى شي مشكل، غير غنحاول الله يجازيك بخير le plus tôt possible. الفصيله ديال الدم ما كيهمش ياك؟ شوف شي وعدنا ويكون خير ان شاء الله شي واخا، الله يطول لي عمرك، الله يطول لي عمرك. تعطينا كاع واحد ربع ساعة و 15 minutes نكونوا عندكم. غير نحاول. انا راه في الطريق، انا راه سيدي والله العظيم ما كنت غنخرج من تما. انا جاي سيدي، انا جاي، انا جاي سيدي. يلا انت الا جيتي سيدي، الا جيتي سولني صافي. واخا tout de suite monsieur، واخا. merci، بارك الله. مرحبا مسيو. علاش علاش حالتها خطيره؟ علاش؟ شنو؟ تما كله دم تما، عندك. واش ضربتيها؟ ما نكذبش عليك، راه قلت لك وصلتني لواحد l'état مخريه سكينه. كيفاش l'état اشرف؟ قول لينا بلا ما تكذب، بغيتي شنو درتي تفهمي ليها؟ شنو كاين. اعصاب ديما كندوزوها، كنديوها، لا، كندير البرا وكنرجعوها انا للدار. لا، انا راه ما عمرك ما حضرتي لي وانا طالع عليها. وعلاش بغاو الدم اشرف؟ ما عرفتش، انا راه دم بدا يهبط لها الدم هي والروينه بحالها، ما حق الله. شنو قلت لي؟ جا hémorragie ولا ما عرفتش شنو. hémorragie ولا ما عرفتش شنو هو. كنقول لها ديما ما بغيتش تعصب، راه هاد الاعصاب غادي يخرجوا لك. يا ربي السلامه. دابا المشكل غيسافر الوالده الدار، غيديروا لي الطيارة دابا، اقسم بالله العلي العظيم. وشوف عاد ما فهمتش حتى سفيان ما كيجاوبش. انت راك فرعتي لي ودني ب les appels ديال التليفون، فرعتي لي مخي. واش انت كتقول لي؟ انا كنهضر معاك، كنعيط لك، كنهضر معاك، جاوبني. انا لاش معيط لها هي وانا كنقول لك شنو كاين؟ انا معيط لكم بجوجكم باش تحلوا لي مشكل، انتم جايين ما عرفتش شنو كديروا. حتى واش كتفلى معايا؟ هي راه كتقول السيدة مليون. دابا الخوات ما غاديش يفكنا المشكل اشرف. وراه هادشي اللي خرج عليها بالصيفط هو السبيطار، يبقى يغوت هكا. عيط فاطمة الزهراء، انا ما عارف شنو غندير، غيبقى حتى كنعيط، انا ما عارف. انا عيط خالتي جميله. ودابا ما إيه لا. نعيط لها. لا لا، واش انت مريضه ولا مالك؟ شوف دابا اول حاجة هو دينا السبيطار نشوفوا. انا غادي عندها طريق برشيد. ما كاين كيفاش طريق برشيد؟ انت كتقول لي ربع ساعه، واش؟ لا هيك انا زعما في طريق برشيد فولاد صالح ولا ال clinique اللي دار جديد. اشرف قول لينا شنو درتي ليها. انا دابا وحق الله العظيم ما نكذب عليكم، اقسم بالله الا جات بقات كتناوش معايا بالهضره، كتعرف rond-point ديال فيكتوريا، بقات كتغوت هبطني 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 هبطني، هنا معاك انا اللي صايب، هبطني هبطني، وقفت. مني وقفت هبطت، بغات تبدا تمشي بحال هكا، مشات، انا حطيت الطوموبيل ومشيت عندها كنجري، بدات كتغوت، بدات كتزيد بها بدون شعور، قلت لها بعدي مني، جات كرشها ولا طيحت تما، هزيتها شافت في الطوموبيل لقات الدم عندها في سروالها. ويلي ويلي ويلي. واش من نيتك؟ ما انا كنقول بدون شعور. واش كيفاش؟ اشرف راه قال لك سربي، وقال لك سربي وبغاو الدم. اش غنديرو؟ منين غنجيبو الدم؟ انا غنمشي دابا. ممكن تبرعي، ما عندك حتى شي maladie حتى شي حاجه؟ ما عنديش مشكل، غنمشيو دابا نشوفو شنو كاين، ولا كاع انا سيرو شريو، غنمشي نشري من اي بلاصه. حمزة فراسو. ما تخبروش. صافي انت درتي قد راسك وبارك تبكي دابا. هو اللي كيبكي. والله خليتي لي. سكينة، انا شنو نموت؟ انا نهبط، انا بجوج، انا انتم بجوجكم. دابا غير وصلنا دغيا. ونقولوا على الفايزه، خليني نقولها غير ما الفايزه. تقول دابا راه اعتقنا. ما تقول حتى واحد، غينوض لي الكنباش الخاوي. علاش انا عيط لكم؟ نعيط خوتي انا. غنعيطوا لكلشي دابا. ممكن فايزة تعاوننا. دينا السبيطار بعدا اول حاجه، نشوفوا السيده، عاد نعيطوا، نبداو نعيطوا لعباد الله، حنا نشوفوا السيدة اللي اليوم في السبيطار. ويلي قال لك حادثه خطيرة. وكتقول لي مخلي معايا حتى واحد، ما فهمتش انا. كتبتي مع حمزه، علاش كتبتي عليا اشرف؟ جيت هزيتك انتي. وانا اش غندير لك؟ انا ما بامكانيش نتبرع. ديك الساعة يهز حمزة وجيبها اللي قريب ليها فيكتوريا. حمزة ما وبدا تعرفش. دابا لو وقعت شي خدمة غادي نمشيو كاع حنا بثلاثه، باش تعرف انا ما كنتش دابا غير السيدة تولي لاباس، ما كنتش بقى لينا غير الزرقاء، نمشيو كاملين ونمشيو كاملين. قربت الجليل. فينا هو الدم ما يكفيها شي. كنقول لها ساره ما تبقاش تناقش معايا، انا من le genre الناس اللي كنتخرع انا في دماغي، انا من نوع الناس اللي كنتعصب، انا ما كنحملش انا يبقى يتزايد معايا في الهضرة. اشرف انت عارف caractère ديالها. وانا caractère ي خرع عليها، هي كتعرف caractère ي، يعني تصبر ليا. ديالكم بحال بحال، normalement هي انت تصبر، هي تسكت. ما بغاش تصبر. دابا تلاقاو بجوج. ما بغاش، انا ما بغاش هي تصبر، علاش هي ما تصبرش؟ النار في لاكا. وهي انت عارفه ما تسكتش، على يلا غتعرفها، وانت نعل الشيطان ديك الساعة. انتوما فين وصلتوا دابا؟ ضاربني شتين. اويلي هبط هبط اشرف. والله هبط اليوم اليوم اليوم. لا. انا عندي حتى انا عندي permis. لا دابا خفت ندوبل هذا، اما انا ما عنديش مشكل. هبط اشرف الله يرحمه. غيكونوا شي gendarmes دابا. هذا غيدير فينا شي زبله هاد سكينة الليلة. سكينة خليني عافاك. الله يهديكم الله يهديكم، تلاقيتو بشوية. ويلا قلنا تهنينا من السبيطارات في الحباله ديالها كل نهار. نصايبها من البلاستيك. وديما مضاربة معاه على هاد العصا. نقول لها ساره، ساره بعدي مني راني تعصبت. هي تعصب ولا جاويك جاويك، عيالات كلهم جاويك غوات. وحتى انت ديك الساعة على الشيطان دير. لا فاش كيتلاقاو ما كيتحادوش. وشنو دابا، شنو دابا فين وليت؟ ما فهمتش. السيدة ما عرفت. صافي دابا الهضرة فات وما غاداش نفهم حتى شي حاجة، خاصنا نلقاو الحل. مرات شنو غنمشيو نديرو؟ دابا هي غنمشيو فدوى غتفرق. تعطيها الدم صافي، هي تعطيها الدم صافي. ولكن علاش كيقول لها حالته خطيرة؟ اجي نعيط لها. هي déjà فيها فقر الدم وهبط منها الدم، ما عرفتش. دابا تعب شوية، حنايا خاصنا الدم في الطريق. فمك شوفي. بشوية بشوية. عيط لها. انا عيطت لها، لا ما فهمتش، انا ما كتجاوبش. لا ما غتجاوب. لا حول ولا قوة. وهي في السبيطار. يلا قول لي ما تعصبش، قول لي ما تعصبش. السيدة حاجة دير امه واش حضرت في أنا ال clinique وهي التليفون فينا كتعيط هو؟ لها. Normalement الطبيب ولا شي حاجة غيجاوبك على التليفون. نيت. علاش انت مني؟ كتجمعت؟ ما لقيت ما ندير. شنو غادي كتقول؟ حمزة ما كاينش معاها، ما كاين معاه حتى واحد. شنو ودابا؟ غير سربي، غير سربي. نقولها خالتي شوية تقاد لنا الامور. اشرب بشوية. وبشويه اخويا، بشوية. خليه وصلنا. ولكن علاش ما وصلنا غير حتى هذا؟ ما حنايا ما هي، وهي اصلا بوحدها. الله يهديك يا اشرف. اش من فضيلة انت؟ انا ما عقلتش باش نوصل انا. هو يقول هي ما واقيلا en plus. يلا. راه هو قال لك اجي، قال لك صافي اجي. انا كيبان لي انت اوبري، كاع المقلقين كيكونوا اوبري. الله يجازيك بالخير، دابا غير وصلنا ماشي مشكل. شوف انا ما كنحملش انا يبقى يتعاطف معايا. شوف. دابا هي خافت على صاحبتها عادي، ما تغوتش، حتى هي بغات نوضها معاها ولا شنو؟ صافي. دابا خليه يوصلنا بعدا. وانا ملي كنهضر انا عرفت ما تعاملش معاها هكا، هي مسكينه، نقول على صاحبتها. كنقول لها انا جاي شوية، كتقول لي لا ما تجيش، انا نشد طاكسي، انا مشغولة خدامه ما غنجيش، ما نص ساعة، نص ساعة. انا كنقول لك انا جاي، كتقول لي ما تسالياش، كتصايبي اسبرو، كتصايبي بينيسيلين. لا. باش توصل لي انا جاي، انا كنت مشغولة، نقول لها ما تجيش، انا كنضحك ولا ما عرفتش شنو قلتي. حيت normalement انا عارفه بعد مرات هاد الضحك كيكون. واش السيدي يلاه داوي معاك عرفت. انا جاية عندك. انا براسي قلت لها جوج كلمات هذه، قالت لي انا حدا الباب صافي، ما اسئلة بزاف. لا وانا عارفه صراحة. اول barrage دير الصمته دير. صحابو واحد ساكن قريب ليهم. نشوف شوية. كيقول له اجي. اول واش انا الدرجة هذه ما بغيتش، بغيت نفهم، نسولك سؤال واحد. شنو؟ واش انا الدرجة مطنقه؟ علاش؟ واش انا غادي لدار ساره وانت كتقول لي سير السبيطار؟ ما فهمتش شنو داير في الدار صاحبي. كتقول لي شي سبيطار، انا واش انا عارفه هنا؟ كتقول لي شي سبيطار يلا حل. لا هو ماشي ضحك. ناري خنقتيوني يا السبوع، والله حتى تخنقت بالله. ناري ناري ناري، عندك عندك. انت بغيتي تدخلي في هذا العالم ديال يوتيوب، هاجي نوريك يوتيوب كيفاش داير. نقول لك قولي لي الحقيقة، واش راه بصح ولا نقول لك مقلب؟ كنا قلتي لي لا والله حتى درتو بيه. اه. ودابا كتقول الوحدة، كنقول لها راه ما كيغوت يمكنش نخرج عليها. انا مع الوحدة الليل هذا. خارجه بيجامه. عرفتي مسكينه تخلعات عليك والله. ضحكي ضحكي مزيان. لا شوف شوفي. اه شو اخو؟ لا لا لا. كيف؟ اللقطة اللي عجبتني هي ديال قالت لك، هي يقول لي الدم شحال كاع. لا، قالت لي انت نوض مع صداعها ولا شي حاجة بحال هكا ووصلها للسبيطارات. زعما باختصار بغيتك تقول لي اخر كلمة اختي فدوى وتقول لي شنو ردة الفعل ديالك. والله تصدمت. اجي بعدا كي جيتك، عربطت عليك ولا ما عربطت؟ عرفتي. لا انا رفعت شي صوت كنقول غير وصلنا بعدا ماشي مشكل. je suis désolé، انا والله العلي العظيم الا بغيت غير باش نخليك تعيش معنا اللحظات. ولا ماشي عشت ديال لحظات. بصح اشرف كنت بينهم كيفاش ديال ال clinique. شو صار كيفاش؟ شوفوا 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 ساره كيفاش كانت مخشيه باش ما عرفت. اقسم بالله ما شفت. يلا ودابا شوف دابا حاولوا دابا باي وجه كان المرة الجاية ان شاء الله اختي فدوى منين نقول لك دابا انا واخا تصوني ليا مابقاش غنجاوب. كتقول لي راه ماتت، نقول لك الصباح نجي. بينا كاع. اللي كان هو ما كتجاوبش. ما خليناش لها فرصة درت بين silence الدور. تليفوني راه تما. سمحي لنا فدوى. دابا ما بقى لنا غير باش نقولوا لك دابا اكيد شي حاجة غترجع. ياك يا ويلا لا نتلاقاو ان شاء الله، ولا قدرتي عليا مرحبا بك. هذه بعدا راه ثلاثة الفيديوهات اليوم دارت فيا وما شديت لها حتى واحد. الله عليكم، شكرا ساره، شكرا اشرف. الله يحفظك وينجيك. هما صحاب الفكرة. تبارك الله تلاقاو بجوج صافي تلاقاو. ان شاء الله. شكرا لكم بزاف. فدوى سمحي لنا بزاف ولكن خاصكم تشاقمي منا. لا ما غنبغيش دابا حتى نسد الكاميرا. نتمنى يلا يكون خوتي، المقلب الله ديال اليوم يحفظكم. عجبكم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. لا bye bye. ولكن يقول لهم هكا صاحبتها تكون اه oui. حيت ماشي لا، زعما ال message دابا حنا كل مقلب كنلوحوا فيه واحد ال message. انا ال message. شفتها بكي واحد اللحظة. والله العظيم حتى انا بالله. دابا باش تعرفوا اخوتي شنو كاين دابا المقلب هذا، زعما اللي بغينا نوصلوا هو الا كانت ساره اختي amie ديالها مثلا فدوى راه هذه هي الصحبة ولا فلا، c'est-à-dire كتخلي اللي وراها واللي قدامها و le risque اللي خلات في دارهم. اقسم بالله اخوتي الا كنهضر معكم sérieusement، كان عندها واحد الحاجة مهمة في الدار ما يمكنلهاش. المشكلة ما قايلاش للدار راه غير خرج. بالصح. راه الناس ناعسين راه باش يفيقوا يتسحروا. ان شاء الله باذن الله. شوف غادي نتواصلوا معاهم وغادي نرجعوك في الدار كانك ما خرجتيش كاع، صافي مزيانه. ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. خوتي وحبابي صحابي الله يحفظكم ليا ونجيكم، وما بقى لنا غير باش نقولوا لكم نتلاقاو في الفيديو الجاي. ان شاء الله. وانت كنتهلاو لي في راسكم و bye bye. دابا بغينا نعيطوا للدري صاحبي. سي اشرف. الحبيب ديالي. الحبيب ديالي. واش باش نقول لك عرفتي شنو هذاك درناه خطير، vraiment خطير. الفدوه صاحبة صاحبتي فهمتيني، وما طحتي ليا يا سيدي الحبيب ديالي غير نتايا. ولكن كي جيتك؟ والله اجي لا هي اللي غتقول لك كي جيتك، هي اللي الشعور ديالها بني هضر. هضر يعني شي طبيب. professionnel. شنو كاين؟ هذه فدوه صاحبه ساره اختي. بغيت نعرف سميت ال clinique. جعفاري. لا والله تخاطر بالله. دابا المشكل هو clinique جعفاري واخا تقلب عليه ماشي غير في جوجل، واخا تقلب عليه في النرويج ما كاينش. ما كاينش. لا ولكن انا شوف راني واعر. انت غلط، راه مشات زارقه صحابها طبيب بصح. الصوت هو معاونو. صافي. اسمع اسمع اش قالت لك، شنو قلتي؟ الصوت هو معاونو كيبان زعما راه شخصية. لا خصني نقولوا كنتم مباشرة اذاعة ديرها ضحك. نستمع لكم 24 ساعه. صافي هادشي اللي بغيتي. وصافي مزيان.